Hello les chéris. On va pas partir dehors حبيبه. مالك غتحمق هذا بيستا باغي تخرج. سير عند ايناس سير عند ايناس سير عند ايناس. المهم جيسبر تكونوا لاباس يكون كلشي دايز عندكم مزيان. حنا اليوم اول نهار ديال العطله ولا اول نوبه عندي عطله وانا جالسه في الدار. جون فريمون تكون جالسه في الدار يا اما مريضه يا اما جالسه في بلجيكا حيت خدامه. مي هاد النوبه هادي عطله وجالسه في الدار حيت اولا بلاناتي خرجوا في الزيرو كتوقع. وثانيا قلت واخا سي با غاف اوكي بلان اللي كنت دايره بجوج بهم خرجوا في الزيرو. سا لوكازيون انني فريمون نجمع الدار مزيان نبروفيتي انا وبنيتاتي. المهم نديرو دي اكتيفيتي ولا شي حاجات لينا تو سامبلومون غير الصفر وغير داكشي كامل. اي فريمون لقيت راسي نهز الكاميرا لا غير نقرب. لقيت راسي فريمون انني ان فيت الاحساس حيت ما تقبلتش لو فيت انني غادي نجلس في الدار. يمكن غادي يضحكوا عليا ولا هذاك، مي جاتني بيزا انني نبقى جالسه هنايا في الدار ما نسافرش حيت في راسي ان فيت جونغ انا في بلجيكا مي دائما عندي لو روبير ديالي دائما انا هنايا ودائما عندي اون بيريود فوقاش غادي نهبط لفاس فوقاش غادي نمشي للمغرب وفويي. دونك دابا بقيت كنقول مع راسي واو زعما فريمون النوبه هذه حسيت براسي بحال فريمون راني بصح راني ساكنه هنايا. حيت دائما كنقول عرفتي حاسه براسي باختصار بحال شي وحده اللي كتكون اون ديبلاسمون ديال الخدمه ملي كتسال ديك لابارتي ديال بلا بيريود ديال الخدمه ديالها كترجع بحالاتها لدارها. سي هكاك انا. مي دونك هاد النوبه هذه حسيت براسي انني فريمون ساكنه هنايا حيت في لي فاكونس قلت اوكي غنبقى ما غنسافرش جو ان بلاني ما صدقش غادي نبقى هنايا في الدار غادي نجمع الدار غنخرج ايتو وصافي. المهم ما عرفتش كيفاش عرفت نعبر لكم على الاحساس ديالي. كوكو ايناس صاحبها مش تعرف بيبي ما عرفتش نعبر لكم على الاحساس ديالي. مي هو هذا حسيت براسي ما عرفت كي حسيت براسي. المهم جو سي با. المهم الا كنتو فهمتوني فسروا لي عافاكم اللي عندكم نتوما بحال هذا الاحساس هذا. لان لي زاني الاولى دائما ملي كتكون ساكن في شي بلاد واحد اخر دائما عقلك مع بلادك فين كبرتي فين كاينين والديك خوتك عائلتك. عرفتي ايناس قتلتني طالعه هابطه. المهم هادشي اللي كاين. خليكم معنا هاد النهار. حنا اون فيت اون فا فير اون بيتيت اكتيفيتي مع ايناس شي حاجه اللي باغيه ديرها من شحال هادي. انا غير كنبدا rouge. Alors, شنو هما les ingrédients اللي خاصنا؟ Alors, il faut du shampoing, un bol, du colorant, une cuillère et de la farine. Voilà. المهم alors ايناس باغيه دير ان سلايم من هذه شحال وقلنا هي لاكتيفيتي اللي غنديرو هاد النهار. شوف هاد السلايم هذا واش غيخرج ولا ما يخرجش. وكيكي Ça c'est ta mallette. Ça c'est à toi shampoing. Voilà. Zit شويه. Zit encore. Ok. Ça fait baraka. Maintenant c'est cuit. Qu'est-ce qu'elle fait avec le sel? Miss Bêtise. Miss Bêtise, voilà. Miss Mallette Bêtise. ملحه يلا دير شويه ملح. Mais ça va pas. صافي مالك برك. C'est bon. المهم اللي غنقول لكم نطلقهم دابا واحد 15 دقيقه على ما نسالي Allez, du colorant. على ما نسالي التخلاط. Mais ça c'est facile à faire. Ça prend même pas une minute. Bah là on a fait déjà une minute. المهم لا غوسيت ديال السلايم اللي فيها الشامبوان والفورس سا مارش با. اي دوكو قلنا كل نهار غادي نجربوا وحده. ها نتوما كيسكو سا دون. Ça se المهم اون بات ولكن الاخرى السلايم ما كيتقطعش كيبقى
Non, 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 ça c'est pas bien. Je peux jeter la poubelle, tu vois. Oui, Dieu. Je fais une boule. لا صافي هذا فيني نزل لينا الشامبوانات وهادشي اللي كاين. الوغ ايناس قالت لكم بان هذا سي با ان سلايم سي ان سكويشي. Il dirait. سكويشي Mais c'est quand en fait ça sent bon et quand on appuie ça remonte. Et là ça remonte. المهم هذه تخات العروسه ديال سكويشي. نتينا عندك سكويشي. Boum. J'ai reçu un colis. À la base, je sais pas c'est quoi. Alors oui, mais il a oui. أنا عندي لك حمر على لي كولي هذه هما الأنيسات. مايبلين. C'est un colis de Maybelline, mais je sais pas. Ah maman. Ah maman. Donc c'est les rouges à lèvres. C'est le super stay. En fait, maman, moi j'ai reçu. أنا قريب الكاميرا أحسن. Attends Kiki, attends. أنا عندي Kiki. La petite voleuse. فوالا هادو سي لي سوبر ستي ما عمري ما جربتهم كنشوف بزاف شكون اللي كتهضر عليهم ربعه اللي كتهضر عليهم سيرتو هاد لو نود هذا 50 ولا هذا المهم كاين دي نود الوانات زوينين دابا نجربهم ندير لكم ان سواتش في شي فيديو ولا توتالور ولا غدا ولا ما نعرف فوالا شنو كاين هنايا هذا سي ان ميغوار 7 واو انا الكلاس في الدار عندي ايكيفو الشغا ديال الزنقه خلاتها ماما انا عارفه شغل الزنقه ما تجلسنيش في الدار انا ديجا بدلت العكار سي واش يبان لكم الشمس من جميع النواحي المهم بدلت العكار درت واحد من داك اللي جاوني اللي وصلنا قبيله تاع مايبلين ما عقلتش على لا ريفيرونس سينون دايا هذا المطلع هذا اللوحو والزربيه اونفون غادي نديها تصبن عند واحد كاين في لاكن هو اللي قلت لي عليه بزاف انستغرام فريمون بزاف دابا نعاود نبارطاجي معكم ملي نوصل عنده نقول لكم هو فين كاين دونك زربيه الصالون والزرابي ديال بيت النعاس مازال عندي بلان واحد اخر في الموكيت ديال الفوق هذاك الشيء ما غتشوفوه في فلوق واحد اخر المهم هادو الحاجات اللي غندير الثانيين مي الحاجه الاولى اللي خاصاني هي عندي ان رونديفو باش غادي نمشي ندير لا كريوليبوليس و لونديرمولوجي الوغ لا كريوليبوليس هي كيضاعفوا بالبروديه المهم تنديرها وغنقول لكم سي كوا اسكي باغي كتقصح شويه و لونديرمولوجي سي بحال لو بالبي رولي كيزولوا لا سيلي دونك انا فايت لي درت اون سيونس دابا هاد النهار صافا ايتر مع دوزيام سيونس صافي ديك الساعه عاد غادي نقول لكم شنو هو هادشي هذا كامل المهم هو الطابي حطيته عرفتي وصلت حداه وقلت ناري غادي يكون شاد ما باليش وكيحسب 4 اورو المتر كاري دونك الطابي ديالي فيه 6 متر كاري دونك 2 في 3 حسبوا لي ب 24 ولي طابي نتاع لا شومبر كوشي ب 5 اورو الطابي دونك بور موا سي نيكل بور لا سيونس نتاع لا كريوليبوليس فرانشمون ما تخصحش كاع جو في شي اف كاسوان دونك بالنسبه للبنات اللي كاينين بوكسل ثمناتها فريمون زوينين بزاف ما غاليش بارابور على لي كون جو شيرشي فريمون جو كومباري لي بري دونك ثمناتها زوينين اي دونك ما تقصحش بولا كريوليبوليس حيت كاين اللي كيتقصح اون فيت كلها والدوغري نتاع لاباي فوتو غطاح كلها والدوغري نتاع الصبر ديالو وانا فريمون ما كنصبرش بزاف مي هاد النوبه ما تقصحش دونك سكي بيان كاين اللي كيتقصح بزاف كاين اللي ما كيتقصحش كاع كاين اللي ما كيحسب والو انا بعدا ما حسيت بوالو اي لو ريزولتا كيبان سوات او بو دون سيونس 2 ولا 3 وكديروا باغ زون دونك هاد النوبه درت لي بواني دامور دونك مازال غندير انكور اون اوتر سيونس سيغمون دون 3 سيمين اي دمي و لا بروشين فوا غادي ندير لانتيريور دي كويس المهم لو شونجمون ديال مون كور غادي يبان لكم او فور ا ميزور باش نرجعوا لليلى شحال هادي نتاع لي فيديو القدام اللي كان ليلى شعرها كولور ناتوريل كان شعرها طويل وكانت ضعيفه المهم دابا الوجه والشعر بديت كنقرب لشحال هادي غيبقى غير لا طاي نرجعها وصافي كوميم راه جوج ولدات راه ماشي سهله البنات اي فريمون يفو بروندر سوان و فريمون ما تصدعيش راسك مع الضعف ومع الكيلويات ديجا بعدا
باغ اكسبيريون ديجا ملي كتولدي راه خاصك 9 شهور باش كترجعي شويه لو كور ديالك افون، هادي سي المينيموم 9 شهور. وعاد ابخي ديك الساعه بديت كتقاتلي. المهم انا وليت كنتقاتل مع الطلا مي فو ميو تاغ كو جامي. دابا ان شاء الله غادي ندخل للدار، غادي نوجد شنو غنوجد واحد دي بات فريمون زوينين سوبر سان. الا ما زدتش عليهم واحد لانغريديون، المهم دابا تشوفوا لا غوسيت ديك الساعه غنشوفوا ديك الساعه غادي يبقاو سا ولا ماشي سا. الو لا روسيت ديالنا هذا النهار سهله بزاف. غادي خصنا جوج بصيرات اللي غادي يجيو غنقطعهم بحال هكا مربعات صغيورين ولا مشحره. غادي نديروها في اون بوال مع زويته بلديه مليحه والابزار، وغادي نغطي عليها وغادي نخليها فريمون انها تنزل، مي ماشي تنزل بزاف باش يبقى لي نتوما غادي تشوفوا من بعد ما نحرقش المراحل. ومن بعد غادي نجي وغادي في الترموميكس غادي نوجد لا صوص بيشاميل. الوغ بالنسبه لا صوص بيشاميل لا غوسيت ديالها سهله، خصنا 40 غرام ديال الزبده نتاع الفورت، نسيترو ديال الحليب مليحه والابزار وشويه ديال الكوزه. دونك انا كنوجدها في الترموميكس باش ما كنبقاش حايره بها، خاصني نحرك. وكنجي هنايا على البصله ديالي ملي كتهبط كنزيد عليها لي زيبينار. الوغ لي زيبينار كنغسلهم وكنيبسهم كنديرهم ينشفوا في الباسوار، وابري كنجيب مقيس وكنقطعهم هنايا. سينو يمكن لكم تقطعوهم فوق اون بلانش فين كنقطعوا الخضره تقطعوهم فريمون رقيقين. و جو بونس هكا غادي ندير لا بروشين فوا، حيت دابا كيبقاو شي وحدين شي طريقات طوال في المضغه من الاحسن تقطعوهم صغيورين قبل. وعاوتاني كنجي كنخلط شويه وكنشد عليها وكنخليها تنزل. لي بات اللي غنخدموا هاد النهار هما هادو دي كانيلوني. دونك غادي ندير الماء حتى غادي يطيب مزيان وغيسخن فريمون، يكون ديك الماء كيبقبق. غادي نجي ديك الساعات وغادي نحطهم وغنخليهم اكثر من 5 مينوت فريمون، بقاو حاضينهم ساعه. شوفوهم فين وصلوا، لان ما خاصش تلصق وحده على وحده وما خاصش يطيبوا بزاف، خاص يبقاو قابطين راسهم. هنا بحال اللي شفتيو الميلونج ديالي راه صافي بور موا جو بونس انه صافي وجد. خاصنا هذا ملي غادي نزولو غادي نديروه في ديك زليفه باش نخليوه يبرد، باش ملي نديرو عليه الريكوتا اللي واي تشوفوا من بعد ما غاديش يذوب. الوغ بالنسبه نجيو دابا لي بات ديالنا كنهزوهم هكاك فريمون بشويه ديليكاتمون. الا تقلع لكم فريمون حاولوا غير بشويه باش ما يتقطعوش، لان الا تقطعوا ما غادي يصلحوا حتى شي حاجه. وغادي نحطهم يبسوا فوق الباسوار. وفحال اللي قلت لكم الميلونج ديالنا تاع قبيله غنديرو عليه الريكوتا. وهنا خاصو فريمون يكون الميلونج برد شويه، ما يبقاش سخون، من الاحسن يكون برد كاع ولا دافي باش ما ديك الفرماج ماشي يفوت ويذوب كومبليتمون. من بعد كنجيو كنقبط ناخذ اون بوش ادوي اللي كنعمرها بلو ميلونج ديالي. وهاد الحاجه شوفوا لا سيزونمون من حاولوا بزاف واش هي هذيك ولا لا. وكنجيب لا بوش ادوي وكنعمر اللي كانيلوني ديالي بيان سور في الطبسيل ديال الفران اللي هو البيريك. ديجا درت فيه شويه نتاع لا بيشاميل كبيتها فوق منه، وكنجي كنعمر كل وحده وكنحطها فوق لا بيشاميل. صافي تبارك الله قرب باين. اون فوا غادي نساليهم كاملين، غادي نكب لا بيشاميل من الفوق دو فروماج رابي وديريكسيون الفران وبصحه وراحه. ولا بيشاميل بحال اللي قلت لكم صافي زولات لو كوتي سان نتاع لو ريبا. مي بون شي حويجه وحيده بحال هكاك سي با باش تحلي واكله ليدا بزاف غادي تشفع لنا هادي. لي كانيلوني ديالنا طابو. انا نوريكم توتالور ملي نديرو في الفطار، الا بقيت عاقله قلت نصوركم دابا. اي دونك انا درتهم اكومباني افيك دو لا روكيت ان بلون دو بولي طايب وخلاص بور لو ديسير ودي ياغورت موسو شوكولا. النهار ديالي غادي يتسالى هنايا جو بونس صافي سالينا. غادي نجي غنديماكي دابا عيني وجهي وشنو اخر. المهم هاد الديماكيون هذا ديجا زوين بزاف نتاع نيفيا، ما غاليش فريمون الثمن ديالو رخيص.
وكيزول المكياج دغيا سورتو الايلاينر. وهذا عاد عندي ايلاينر واتر بروف اللي شفتو كيزول. المهم جو بونس غادي نحبس لا فيديو ديالي هنايا. انا جو بونس بديت كنبدا لا فيديو حتى كنكملها في الحمام. لا روتين دو سوان ديالي ما تبدلاتش بزاف على اللي كانت افون، غنخليها لكم هنايا تشوفوها اكسيليري. وانا اللي عليا غادي نقول لكم بسلامه، ونتلاقاو فيديو جديده ان شاء الله. ولا فيديو لا بروشين فيديو برومي جوري غتكون لا فيديو تاع الشعر، لانه شعري فريمون هذا النهار شعري صافي وصل لحد الاقصى نتاعو، خاصو يتغسل. مي قلت والله هي ما نغسلو تندير لكم لا فيديو. شي وحده حالفه في راسها هي انا، باش ديك الساعات نفيلمي لكم وتشوفوها. واش بريفير نفيلميها بالنهار يكون عندي الوقت بزاف. اي هادشي اللي كاين. دونك جيسبر ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم. انا جنيباتي بزاف مقصحيني. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش انكم تتبعوني في الانستغرام ديالي اللي هو تو بور سو فير بلا نخليه لكم هنايا. وإلا عجبتكم لا فيديو تلايكيو وتبارطاجيو مع صحاباتكم. اي سور سو نقول لكم سلامه.